راديو سيس اف ام أول إذاعة حرة في تونس. موضوع مهم لازمنا نتناولوه اللي هو مسألة اللاليكا. تو انت تحكيوا على الجينيريك وقاعدين تقدموا وقاعدين كذا، لكن على حسب المعطيات اللي عندنا الاتفاقيات بتاع اللاليكا يمكن باش تحب تخرجكم جملة وتفصيلا من المسألة هذه. معناها الصناعة التونسية باش تولي مهددة في صورة كيفاش؟ ربما تدعم الصناعة التونسية في انه تفتح لها اسواق اخرى لبرا ولا لا؟ والله اذا كان نشوفوا معناها باش نحكي، انا ماذا بيا نحكي حسب ما نفهم، حسب سياسه الدوله اليوم ما زالت المراجعه حسب اللي فهمته. طلعت انا رايي الخاص كمصنع في قطاع الادويه، اللي فهمته اللي كونها الدوله ما زالت تعمل في الاناليز وليتود دامباكت باش تعمل المزور نتاع سيكتوريال. بالنسبه لي انا كمصنع محلي، أول حاجة حجم المبيعات نتاع الأدوية المستوردة 50%. حجم التصدير لأوروبا ما نتصورش يتجاوز 1%. دونك مانيش عارف لاليكا علاش احنا مصحين ديزيشانج. الحاجة الثانية، هذا بالنسبة لي ستان بزنس موديل اللي فات وقته. اش معناه؟ اليوم لو ام سي دابور احنا مصحين، ولو ام سي تقول لك la santé prive sur le commerce. Donc ce genre d'accord mérite d'avoir des dérogations qui sont tolérées. ومهم ياسر، معناها علاش انا ندخل في سيكتور استراتيجي، قطاع استراتيجي كيما الادويه، ندخلوا في النيغوسياسيون تاع لاليكا اليوم. شنو هو الربح اللي باش نجيب؟ خاطر راهو نحبوا ولا نكرهوا قطاعنا تونس تكون بيردون، وما تنجمش تدخل بالصفه يلزمك ان بروغرام دو ميز نيفو كبير باش تمشي تنستال في اوروبا. اسكو اليوم تمشي تنستال في اوروبا ولا تمشي تنستال بلو رابيدمون في افريقيا اللي فيها زون دو ليبر ايشانج زيليك، اللي فما المعاهده توا اللي مسحينها كوماس وكوميسا والكل مسحين. اون بلوس البزنس موديل لورغانيزاسيون مونديال اليوم كي نشوفوا الصين وامريكا لي تاكساسيون والحرب سي ديزاكور انا ليبر ايشانج. نشوفوا ايطاليا تصح مع لا روت دو سوا مع الصين وهي في اوروبا، كي نشوفوا البريكسيت خرجت من بريطانيا. نجي انا اليوم باش نصحح لاليكا ابروفوندي اللي فيه خاصه الداتا سيكوريتي، معناها يحبوا لي بروفي نتاعهم اللي بروتيج entre 5 et 10 ans de plus à peu près. شنو معناها؟ معناها انا الادويه المصنعه محليا كي تطيح في الدومين بوبليك ما عادش عندك حق تصنعها، والجزائر والمغرب سورتو الجزائر اللي بجنبك تنجم تصنعها، ونوليو احنا ناخذوا منه، وتولي انت في البي ليميتروف تولي تجيب لك خاطر ماهيش سيناتير جمله حتى تولي ام سي. معناها المعادله صعيبه وتطوير الادويه يولي مجاله صعيب. وهذه هي لا غير ما بين لي ملتي ناسيونال واللي هي ليجيتيم نحترموا. عبرتوا على موقفكم انتوما واتت فرصه وحكيتوا، عبرتوا على موقفكم. خلي الناس الكل متفاهمه اللي قطاع الصحه ما يلزموش على الاقل في الوقت هذا يدخل في اللاليكا احنا كقطاع. المشكله قطاع الصحه وقطاع الفلاحه زاد مع حتى المنتوجات الفلاحيه. من مجيد الزهر يحكي بشكل رهيب انه كما قلت انت مازال ماهوش مؤهل، الميزان نيفو ما تعملش، دونك الفلاح التونسي بيردون بشكل كبير في لا معناها وقت اللي انت حجم الامبورتاسيون تاعك 50% وتصح لاليكا، شنو ما علاش ناوي والحكومه تحب 70%. معناها ما تجيش سياسه الدوله تقول لك نحب نغطي 70% وانت عندك 50% باش تطلع ب 20%، مش سهل خاطر باش تدخل الادويه عندهم تكنولوجيا عاليه وكذا، وميم طون تصح لاليكا معناها ماهوش وقت. راديو سيس اف ام أول إذاعة حرة في تونس.